سلامتنا كاب ساتلايت تلفزيون ريسات يبصحكم كبرات سبعتنا نساعات تدالو زينا سعيب قربيو زينا زغروا لكم محمد اسماعيلي سنة مكتال مجمرا قن أرأس زينا هوحات منقس إثيوبيا حزب تقراي حدش بريزنت قزياو من محدار كروكح زغروا وصاوعيت بالنسبة مع سلام بريتوريا تحس مخانو بمقلاص بترينة تقوى أب كل الأمحرة عسرت حدا مهران بعدوات بجملة تقتلهم منقس السودان كتما كارتون ملؤ بملؤ حرا خمزة أوجو قدام كتل بريزيدنت دوب السودان ريك ماشار أب تحت غيدي أتيو أمريكان سومالنا بلعلقو جل داعش حبرا ومدكعتي أكايدن زرزراتو سعب هو حاتم منقس إثيوبيا حزب تقراي حدش بريزنت قزام محدار كروكح زغربو صاوعيت نسمع سلام بريتوريا تحس مخانو بمقلاص بتري نتيجو زرزرو وكيل رئيسات بدكتور دبرتين قبل ميكائيل زمراح هوحات تمالي أماسيو أبزوتو مجلسي منقس إثيوبيا نسمع بريتوريا زتصابقو بيناو سانتاتن تكباراتن موساد دو كبل صويعو التودب مجلسيو منقس إثيوبيا بتسمع سلام تقيدو أب كندي مفتام أب تسمع زيلو قدات بملعلن بيناوي والسانة بمحلافن أب العلي تقراي تعطي أم مفتارن نتي مسرح سلام أب زقودو تكباراتن تتأميدو كم زركب كسيسو بمسارة عنقص سلسة سمع بريتوريا حاديو توعى الوجن نتكال وجن بقطع يكون بتزاوري ناي زي متقع جوبا اللو ناي تتابعو صراحة بروباغندا ميديانون كل يوم زبالة مجلسي منقس إثيوبيا جن نحلوات تجراي زفتاتن كونتات كفتر مسرح كابز جمر نويح اوان كم زوج على وغيسو بمسارة عنقص عسرته سمع سلام بريتوريا جيزاوي من محدار تجراي بلزب حوهاتن منقس إثيوبيان كم زتايش النافلته كلو منقس إثيوبيا نمنفسن تحسطن سممع مقراصة تصعبوتات نقوني بمقداف تواعلتي وقنات بلزبن بمردان بزوج حوو ناي حبار سممع زي كونس عقباب بزي بلوم حقتات بينو كم دلايو إنا وسنة نمخادي يسرح كم زلو أنا تسيرو حزب تقراي عبز وانزي استمرت منقستي كهلوو كم زنبرو زخخرت مقلتي منقس إثيوبيا أبا فتاة سممع بريتوريا بستخطلو جوجي أكايدان بوليتيكاوي حمس مسنجن كسا حجي كجهاد كم زي كعلا رديو كم زعينة وسانة نوع المقراص تخصي بريتوريا زتحس كل عمق إصغاص مغاندو ما أسميرو أبزيك أربا أوان نمشام حاجش كيزياو بريزنت بزملكات مس منقستي فدرال زتا كم زكايدا زحبر هوحات ماكلاي كوميتي هوحات انجنرال تادس وردا متكاتا جيتاتشو ردا جيرو كم زرقحة انت قنا منقس إثيوبيا نتسممع نقوني بمقداف ناي إيميل مرقح كجبر بيت صحفتك قدامي منيسر استوزعت أو عيد كم زقربة أفليتو بإيميل زجبر بريزنت ناي مشام سلطان ناي قدامي منيستر بيناو السنة زمسلن سممع بروتيراز تحسن أكايدا سلسخانة تقبلنا تيبلون قبل دما بتريت قايمو مشام جيزاوي بريزنت بحد وجن زوسان وسانة زي كنا وزيد حبارة وسممع كخون كم زلواون مجلسي هوهات أخيرو أجليسو أمور داتاكا منقس إثيوبيا بقلتي كابز الرأيو زلون نهزبي قوداتو زخونن هاوختن فترتي قونتن تكباراتو تغطيبو زلاغ سلامن حبراو ربحان أبز رقاقوتو تكبارات كتكور مجلس هوهات تطويعو بيناو السانيتات هدو كبلو وندقيمو أتحساسيبو حريات ودب سلامن لمعاتن مخانو بمرقاز رما كابزي قنوعن تقامن مكادي نزي موتا زكالو كلو كقبر مخانو أرقاقيتو أب كل الأمحرة عسرت حدا مهران بعتقات بجملة تقتلهم زرزرو وكيل رئيسات أب كل الأمحرة زوبا سمين قوجام كتما مراوي بعسرة مقابيت كلتشن إسران حوشن عسرت حدا مهران بعتقات كم استقتلو الراديو وازيما أقاليحا اتا راديو نمجتاتا تقيسا كم زحبرتو اتمدقعتي نتي أبتي كبابي زكايد زنبرا أدما أبلعلي زتحاسو ممهرانيو تفاصيمو اتوان بعتقات سجفجفو ممهران أب كالأي درجة عبيات تمرتي كونريل تادسة مولونهن بلاي زلك أنزمهرو مباروم اتحابيت أفليتو اتوان بعتقات أبز حلفة سمون كاب جزء تجاويم استوصدو قدايات أب كتما كاموسيت كم سجفجفون بعربي
ዕለት 21 መጋቢት ሬሳታቶም ናብ ስድሮም ከም ዝተመሰን እታ ሬድዮ ሓቢራ ኩሎም እቶም ዝተቐትሉ መምሃራን ሰብ ሓዳር ኮይኖም ስድራ ቤትን ቆልዑን ዝነበርዎም እዮም ኣብ መንጎ ስራሕ ክቕፅሉ ዘገድድ ትእዛዝ መንግስትን ምምሃር ከቋርፁ ዝጠልብ ናይ ዕጡቓት መፍርሕን ተቐርቂሮም ከም ዝነበሩ ድማ ይግለጽ እቶም ዕጡቓት ነቲ መጥቃዕቲ ኣብ ዝፈጸሙሉ ዕለት ኣባላት ሓይልታት ምክልኻል ፖሊስን ምልሻን ዞባን ኣባላት ኣድማ ብተናን ኣብ ከተማ መራዊ ከም ዝነበሩ እንተኾነ ናብታ ከተማ ብዝሒ ዘለዎም ዕጡቓት ድሕሪ ምእታዎም ግን ጠቕሊሎም ከም ዝወፁን ተፈሊጡ ብኡንብኡ ድማ እታ ከተማ ኣብታ ዕለት ንገለ ሰዓታት ኣብ ትሕቲ ምቁፅጻር ዕጡቓት ፋኖ ከም ጸንሐትን ድሕርቲ ፍጻመ ብኣባላት ሓይልታት ምክልኻል ከም ዝተሓዘትን እቶም ምንጭታት ብዝርዝር ኣረዲኦም ኣብዚ እዋን እዚ ኣብታ ከተማ ልዑል ወጥሪ ከም ዘሎን ካብታ መዓልቲ እቲኣ ጀሚሩ መስርሕ ምምሃርን ምስትምሃርን ሙሉ ብምሉእ ደው ከም ዝበለን እቶም ምንጭታት ገሊጾም ብፍላይ ኣብ ከባቢ እታ ከተማ ኣብ ዝርከቡ ገጠራት ብከቢድ ብረት ዝተደገፈ ናይ ተኽሲ ምልውዋጥ መዓልታዊ ከም ዝካየድ ዝጠቐሱ ምንጭታት ዋዜማ ቅድሚ ሕጂ ኣብታ ከተማ ኣብ ዝርከብ ካልኣይ ደረጃ ቤት ትምህርቲ ኣብ ዝተኻየደ ኣኼባ ዕጡቓት ብዝደረበይዎ ቦምባ ሓያሎ መምሃራን ከም ዝቆሰሉ ዘኪሮም ፕረዚደንት ክልል ኣምሓራ ኣቶ ኣረጋ ከበደ ኣብዚ ቀረባ እዋን ኣብ ከተማ ባህር ዳር ኣብ ዝተዳለወ መድረኽ ኣብ ዘስምዖ መደረ እቲ ክልል ኣብዚ ዓመተ ትምህርቲ እዚ ልዕሊ 7 ሚልዮን ተምሃሮ ንምዝጋብን ንምምሃርን መደብ ሒዙ እኳ እንተነበረ ብምኽንያት ፀጥታዊ ሽግራት ግን 2.8 ሚልዮን ተምሃሮ ጥራይ ከም ዝተመዝገቡ ገሊጹ ነይሩ ኣብ መንጎ ሓይልታት መንግስትን ዕጡቓት ፋኖን ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት እቲ ክልል ዝካየድ ዘሎ ግጭታት ብዝሓየለ መልክዑ ይቕፅል ኣሎ መንግስቲ ሱዳን ንከተማ ካርቱም ሙሉእ ብምሉእ ሓራ ከም ዘውፅኣ ኣወጁ ዝርዝሩ ወኪል ኤሪሳት ኣብ ቦምበር ልኡላዊ ቤት ምኽሪ ላዕለዋይ ኣዛዚ ሰራዊት ሱዳንን ጀነራል ዓብዱልፈታሕ አልቡርሃን ርእሰ ከተማ ካርቱም ሙሉእ ብምሉእ ሓራ ከም ዘውፅት ኣወጁ ወታደራዊ መራሒ ሱዳን ጀነራል ዓብዱልፈታሕ አልቡርሃን ኣብ ሃገራዊ መዕረፎ ነፈርቲ እታ ከተማ ድሕሪ ምውራዱ ኣብ ካርቱም ናብ ዝርከብ ቤተ መንግስቲ ምብፅሑ ቢቢሲ ሓቢሩ ኩናት ሓድሒ ሱዳን ኣብ ሚያዝያ 2023 ካብ ዝጅምር ድሕሪ 2 ዓመታት ንፈለማ እዋን ኣብ ቤት መንግስቲ እግሩ ዘንበረ አልቡርሃን ሓጎሶም ብዝገልጹ ወታደራት ተኸቢቡ እታ ማእከል ስልጣንን ልላውነትን ዝኾነት ርእሰ ከተማ ካብ ሓይልታት ቁልጥፍ ደገፍ ሓራ ከም ዝወፀት ኣበሲሩ ካርቱም ነፃያ ነገር ተፈጸመ ድማ ኢሉ ሓይልታት ቁልጥፍ ደገፍ እቲ ኩናት ካብ ዝጅምር ኣትሒዞም ንመብዛሕትኦም ክፋል ካርቱም ተቆፃፂሮም ስለ ዝነበሩ እቲ ብወታደራዊ ሓይሊ ዝምራሕ መንግስቲ ናብ ፖርት ሱዳን ክግዕዝ ተገዲዱ ምጽንሑ ይፍለጥ ይኹን እምበር ኣብ ቀረባ እዋን ዘካይዶ ተኸታታሊ መጥቃዕትታት ሰራዊት ሱዳን ንቤት መንግስቲ ኣብ ልዕሊ ፈለግኒል ንዘሎ ድልድላትን ወሰንቲ ህንፃታት መንግስትን ዳግም ክቋፀር ኪሉ ብተወሳኺ ኣብ ደቡባዊ ካርቱም ዕርዲ ናይቲ ጉጅለን ዝነበረ ኣብ ጀበል ኣወልያ ዝርከብ ወታደራዊ ማዓስከር ከም ብሓድሽ ተቋፂርዎ ኣሎ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ዝተዘርግሑ ቪድዮታት ሓይልታት ቁልጥፍ ደገፍ ካብታ ከተማ ተፀራሪጎም ብምውፅኦምን ሰራዊት እታ ሃገር ናብታ ከተማ ብምእታውን ብዙሓት ሰባት ሓጎሶም እናገለጹ ከለው ዘርኢ እዩ ብመሰረት ፀብጻብ ሕቡራት ሃገራት ዕዳጋታት ይራሰ ረድኤት ድማ ብክልቲኦም ተዋጋእቲ ወገናት ይዕገት ብምህላው ካርቱም ካብተን ናብ ደረጃ ዓፀቦ ዝወርዳ ከተማታት ሓንቲ ኮይናላ ቀዳሚ ምክትል ፕሬዚደንት ደቡብ ሱዳን ሪክ ማሻር ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ኣትዩ ዝርዝሩ ወኪል ኤሪሳት ቀዳማይ ምክትል ፕሬዚደንት ደቡብ ሱዳን ሪክ ማሻር ትማሊ 26 መጋቢት ምሸት ኣብ ርእሰ ከተማ ጁባ ኣብ ናይ ገዛ ማሕዩር ከም ዝኣተወ ኣህጉራውያን ማዕከናት ዜና ሓቢረን ሰልፊ ሪክ ማቻር ህዝባዊ ሰራዊት ሓርነት ሱዳን ከቢድ ኣጽዋር ዝዓጠቓ ቃፍላይ መካይን ብ26 መጋቢት ናብ መንበሪ ገዛ ሪክ ማሻር ብምምራሕ ሓለውቲ ናይቲ ቀዳማይ ምክትል ፕሬዚደንት ዕጥቆም ከውርዱ ከም ዝሓበረ ሓቢሩ እቲ ተቃዋሚ ሰልፊ ብተወሳኺ ሚኒስተር ምክልኻል ሃገርን ሓላፊ ሃገራዊ ድሕነት ምስታ ናይቲ ማእሰርቲ ትእዛዝ ዘብፅሐት ሓይሊ ከም ዝነበሩ ገሊጹ ኣብ ቦምበር ሃገራዊ ሽማግለ ኮሚቴ ርክባት ወፃኢ ንህዝባዊ ምንቅስቓስ ተቃዋምቲ ሱዳን ሪት ሙች ታንግ ኣብ ፌስቡክ ኣብ ዘርግሖ መግለጺ እቲ ቀዳማይ ምክትል ፕሬዚደንት ብዘይንጹር ክሲ ናይ ማእሰርቲ ትእዛዝ ከም ዝበፅሖ ብምግላጽ ነቲ ተግባር ኮኒንዎ እቲ ስጉምቲ ነቲ ናይ ሓድነት መንግስቲ ዝቆመ ናይ 2018 ስምምዕ ሰላም ዝጥሕስ ምዃኑ ድማ ኣነፂሩ እዚ ተግባር እዚ ሕጋዊ ኣገባብ ስለ ዘይተኸተለ ቁሉዕ ምጥሓስ ቅዋምን ስምምዕ ሰላምን እዩ ድማ ኢሉ ፍሉይ ወኪል ዋና ጸሓፊ ውድብ ሕቡራት ሃገራት ኣብ ደቡብ ሱዳንን ሓላፊ ተልእኾ ሕቡራት ሃገራት ኣብ
تا هاجرن نيكولاس هايسوم بجديو بيسانش دشان مقابيت أبزوج مقلسي نتي أب زحلفة شوعة عمتات بتصعر استرغب سلام أب حدا قازعتو بحدا وقن زقبر زلو لوطتات نتا هاجر نابكينا تزمر حدا قا كم زلوا تنكيقو مرحت دوب السودان أب مسكالاوي مقادي كم زلو زغنزابة هايسم اتا هاجر بتي أب كتشن عصر شومنتن سبت صحة مرردا بحدا منفس ناب سلام حوية ديمقراسن مقصال ويدما ناب سفيح جيجت مأتاوي تبعا كم زلو تنكيقو ناوق مملاس ندوب السودان معناو ترايزي كونه نمالا اتي زوبا كتسألو مخالدما نصيرو ريك ماشار قدم مأسارو أب زنبرة ساعتات أمونغو أمنات حيلتات سالفاكيرن ريك ماشارن أب كابرسة كتما جوبا وزاي قجتا قاتمو مبارو بإسران جوشن مقابيت حبرات هاجرات حبيرو نيرو منقسي سالفاكير نتي كاب موداتا ورحي لكاتي تجميرو أب سميناوي مبراق قزات العلويني لزكايد زلو وقق قبر مسي نمهاب نمينستر ندادن مكتل أزازي سراويتن زركبهم حيالو سبسلطان كاب سلفي ماشار أب تحتك أيدي كم زأتوا زكاريو بزيكازي أب كبابي جوبا أب زركب وتادراو معسكرن أب كلتا مدبرات وتادراو تعليمن كاب إسران 4 مقابي تجميرو بحيلتات منقسي مدقعتي كم سفت أما سلفي ماشار كسيسو عبدو السودان سفينو بزلو وطرن زي متأمانن إمباسيتات النرويج جرمانن تقليلهم كواتسو كلو إمباسيتات أمريكان بريطانيا عندما بحدات أبالات أقلقلت يبلو أمريكان سومالين أبلع لقجل داعش حبراو مدقعتي أكايدن زرزرو وكيل أريسات منقسي سومالين سراويت أمريكان أبزوبا بونتلاند أبلعلي زركب علامات داعش لفنتاوي مدقعتي نفرتي كم زكايدو قليصام بخلتين هاجرات بعشرين شدشن مقابي استوهبه مقلتي كم زحبرو اتي أزازي أفريقيا أمريكا مس فدرالو منقسي سومال بحبار سقايد السرحيت أبونتلاند أبزركب أخرانات قوليس نزلو فلوتات محبي بعتتات نايتو قجلة إلى ماز قبارة من بارو أنا تصيرو باتي بعشرين حمشن مقابي تمشات كم استفدت أمستقلت سمت قعتي حيالو عطوقات قجلة داعش كم سقطلون أب سيفيلات زوارة دا قدات كم زيلن مقلتي أفريكوم أفليتو أزازي أفريقيا أمريكا أفريكوم أم مجلسيو أتوجله زجبرو زلوا صريحات شبران ربحتات تا أمريكا حلقة بمخانو وتدروا حيلي أمريكا مس مشاركتو حيلتات بمخان عقمي نايتي جوجله نمدخام برتيعك سرح مخانو أسميرو كرات سمعتنا اللوميز تدالو الزينة أبجي تزازيم اللوم السرفو مدباتنا نحدقكم كساب زمتس السلام ودتعمو سلام